لا لا لا، انا عايش كان باش تطلع باش تعمل. لا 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 لا، gentille. لا يا ودي، اسمع نتاعك على gentille، اسمع كلام، تشاو. اسمع، لا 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 لا، اسمع، عايش خويا. انا كنت rien نتاعك. Il a amené avec des tangos là. يدي امان. اسمع. On va descendre là. انا قلت لك descendre، كلام فيك كلام فيك، استنى استنى، قلت لك حاجه. امان امان، اسمع كلام فيك، امان هي tournage فينا واحد. Voilà. Mais c'est mon appartement là. لا لا لا، appartement، بضغط بضغط بضغط. امان اخرج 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 اخرج، انت ميت، اخرج اخرج. Qu'est-ce que vous faites, madame؟ انا كنت مفيد وينك، اخرج. C'est mon appartement là. Je vais descendre avec moi. شوي شوي، امشي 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 امشي، امان امان. Vous parlez en français, vous parlez en arabe, qu'est-ce que vous parlez؟ Je parle français là. Mais ça va pas la tête. هكا تحاول تمسح. امشي عايش. C'est mon appartement là. Je m'en fous de votre appartement. اخرج اخرج. عايش خويا، كانت فيك، عايش خويا. يا ودي، où est-ce que vous allez؟ Descendez, madame. Qu'est-ce que vous faites là؟ يا غالي، امان امان، اخرج اخرج، عايش خويا عايش خويا، اخرج. يا ودي، كان فيك، اسمعي، اسمعي، عايش خويا، اسمعي، كان فيك، اخرج. لا لا، امان امان امان، عايش خويا عايش خويا عايش خويا، اخرج اخرج. يا غالي. الو. الو مدام. الو. مرحبا بك، فين étage بالله؟ سامحني انت. امان، شكون معايا؟ ال concierge تاع العماره. امان، يجي عايش خويا، فما تمسيح ولا شنو؟ شنو اللعب الماست هذايا؟ وين ال tournage؟ فين étage tournage؟ مدام، انت فين étage تو؟ ما نعرفش، je sais pas du tout، ما نعرفش، قولي نعرفش عليه هكايا، وين؟ قولي وين. وين ماشي انت؟ وين ماشي بالضبط؟ ماشي للتصوير. تصوير؟ شنو هو تصوير؟ امان، شكون معايا؟ عايش خويا، مش تدليك هذايا الماست. سامحني. Oui. تصوير في ال deuxième étage madame. اسمعني. Oui madame، معز من الغربيه في ال deuxième étage استنى فيك. فين étage انت؟ سامحني. امان، علاش هكايا؟ راني ما عادش نحمل l'ascenseur مسكر هكا. واش طلع l'étage اخر انت مدام؟ سامحني. ماشي l'ascenseur. L'étage هذاك المشكله واحد ماخذ واحد من مدغشقر، هذيك علاش مدام. ليه؟ شنو نعمل؟ هبط لي l'étage بتاعك، deuxième étage، انزل على ال deuxième. ما يمشيش. شنو اللي ما يمشيش؟ لاسانسور تمسيح الباب. تمساح؟ شكون معايا؟ شكون؟ اسمع اسمع، شو شو خويا خويا. Oui. Je peux prendre les escaliers, s'il vous plaît, vous me laissez passer؟ Je vais descendre avec mon. لا لا لا، la descendre لا حتى، اسمعني. Allez, allez peut-être. Vas-y. اسمع اسمع، Mais, je vous poussez un peu, je prends les escaliers, s'il vous plaît. Mais oui, je vais descendre. Hein. Non, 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 d'accord, mais laissez-moi descendre là-bas. Oui, tu peux passer par là. Hein. Oui. علاش مدام تعملي مشكله لي انا والخدامه اللي معايا؟ هبط ال deuxième يرحم والديك. Oui. Allô؟ مكونسة في وسط اسانسور. مكونسة في وسط ascenseur. Ça va pas؟ كان حكيت لك تكون تضحك. لازم تنصل بعد على الاخر، كنت جبت اسانسور وفما تمساح فوق. تمساح برا من الاسانسور. هاي. اسمع، هذيك كلمة محجوزة، بيت نعاد كلمة نعاد كلمة. فما petit problème في l'ascenseur. شو شو. على ساقيك، على ساقيك. يا ولدي انا petit وانا درا شنو، باش كلم حماية مدنية راه. عطا نطلبهم، عطا نطلبهم. اسمع اسمع، يا تبعث لي الوحدة اللي من غاديكا ولا تشوف شنو باش تعمل. فما هكا c'est impossible. فما problème، اسمعني، كان لقيتو هذاك l'Africain اسمه مامادو، قول له بعد شوية تمساح تنجم تهبط على اليسار. ما حبش، كلمته بالفرنسي ما حبش يفهم. لحلح بيه، لحلح بيه، راسه صحيح. Oui. قول له مامادو sur la tête de ta mère، قول له. امان فين فين؟ قولي فين تغنى؟ شنو تبغى؟ با l'ascenseur bloqué فيا وطلع واحد. امان يزي عشنو عشان ننزل. بعد الفاصل منال باش تحاول تلقى الحل مامادو تمساحه اللي لا ينفع معهم لا كلام ولا حتى بخوخ. نعمل لك البخوخو، عامل لي ما كيفك حد، صعيب عمرك ما تتشد، جايب روحك طول وقد البنات عليك يدوخوا، انتي يا مجنني بيك هاني باقي نتايف فيك، كان ديني ما مش عينيك، نعمل لك البخوخو، نعمل لك البخوخو. غادي امان فين فين؟ قولي فين تغنى؟ شنو امان فين فين؟ قولي فين تغنى؟ شنو تبغى؟ با l'ascenseur bloqué فيا وطلع واحد. امان يزي عشنو عشان ننزل. اسمعني، كان عندك déodorant ارميلو، كان عندك déodorant ارميلو تو يبعد. الو، كان عندك حاجة كي رزين ارميها له بعيد تو يمشي لها. نحب نهبط. ارميلو حاجة، l'ascenseur bloqué ما تجيش تهبط، ارميلو حاجة رزينه بعيدة كي مثلا déodorant. الو، بيبي تبغى حلو البيبي يا جماعة، ما عادش صاير. اسمعني. Il va descendre, il va essayer. Pourquoi vous n'êtes pas encore descendu, vous? Mais il va descendre par là, il peut pas marcher. Alors je vais descendre par ici, vous descendez par là. Comment? Oui. تمساحش لابس بالضبط. شكون معايا؟ تمساح، تمساحش لابس. انت شكون؟ تمساح، تمساحش لابس. انت مش معاك، انت مش معاك، انت مع واحد في التليفون. اش قلت لي معايا انا؟ ايه عم في واحد في مش معاك انت زاد. مع شكون؟ مع شكون؟ ما فهمتكش، مع شكون؟ حل الباب وشكون نصيح؟ عندنا مشكلة. ولا انت شكونك الساعة؟ علاش هكا؟ يا بنتي قولي شنو لابس تمساح؟ شنو؟ شنو لابس تمساح؟ اسمعني راه ما عيش شو فاتلك راه عايش خويا. باهي تو نطلب لك الحماية ونرجع لك، هي لحظة بس تو نطلبها. Oui. طلبت الحماية طلعوا مقرفين اليوم. غادي. الو. غادي امانيش بابي امان والله. الو. طلبت جماعة السونيدا جايين باش تشربوا بالماء. اسمع، لا لا impossible. لا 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 لا. Ça va, c'est bon. Ça va, c'est bon, comme ça va. Ça va, c'est bon, comme ça va. باش لابس. Ça va, c'est bon. حلو الباب. Bloqué bloqué، جينا نفهمك يا اخي الباب تكونسش باش نعمل. بيبي c'est bon، كاتك حلو الباب يا جماعة. لا يعمل شيء، لا يعمل شيء. يا ولدي c'est bon، شوف شكون يدي حلو الباب. ما تلعبش معاه تمساح ماك العائلة تخسرها هلال هذاك راه. لا mais sincèrement صدقتها الحكاية معناتها. معناها واحد باش يهبط هكاك مامادو السيد ولد سفير مدغشقر. لازمك تفهم حاجة، راك تبدا في situation كيما كان تخممش برشا راك. خممت فيها caméra cachée؟ في الاخر بكل وقت اللي معناتها بديت هكا شوية بتاع التليفون يقول لي في كلام درا كيفاش، وقتها بديت نخمم اللي سوناد بالساق. وليت نشوف السوناد هي اللي هاو مامادو السيد اللي يحكي بالعربي طلع ولا؟ اهلا وسهلا. يا ما كيفاش وصلت معناها خممت بحذاك تمساح وتحب تخرج. اما هو مسح رقده ما عندك يحب يدخل التمساح. مش يهبط عنده ما يعمل، مش يخدم السيد. ما تنجمش تعمل لنا spécial البخوخ والتمساح؟ اذا التمساح يسحروا بيه. يسحروا بيه. اذا اللي فما اللي يسحروا بيه التمساح. سمعنا شوية من نعمل لك البخوخ والتمساح، spécial التمساح. عامل لي ما كيفك حد، صعيب عمرك ما تتشاد، جايب روحك طول وجد، البنات عليك يدوخوا، هذا مش يدوخوا هذا يخافوا. لا من ناحية ما عمره ما يتشد ولا مربوطة. انت يا مجنني بيك، زي ما تقولي انت يا مخوفني منك. هاني باقي نسايس فيك، كنتيني ما ملاش عينيك، نعمل لك البخوخ، اما تقولي لا بخوخ ولا حتى شيء ينفع معك. تعرف انا ما فكرت معناتها باش نتعدى. ان شاء الله في l'émission الجاي في التمسيح الجاي. باش تولي merci. يعيشك. Trompé d'étage? Oui. Quel étage? Là, vous êtes au troisième, là. Parce que je vais descendre, ça fait un quart d'heure que j'attends.